السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم وصفتنا طعمها رهيب رائع وكتير طيب. اليوم حنعمل صينية رولات التوست بالدجاج والخضار مع الصوص البيضاء والجبنة. فعلا وصفة رهيبة بالطعم، بس جربوها مرة، أنا متأكدة إنكم حتضلكم تعيدوها لألكم ولعيلتكم ولضيوفكم، لأنها فعلا بتبيض الوجه وطعمها كتير طيب. حنعملها بالتفصيل وبشكل واضح، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. ما حطول أكتر، خلونا نبلش بالفيديو دغري. بمقلاية منحط شوية زيت ومنقلي بصلة مفرومة ناعم حتى تدبل عنا وتاخد شوية لون. بس تدبل منضيف عليها نصف كيلوغرام من صدر الدجاج المسحب مقطع لمكعبات صغيرة. نقطة أساسية إنه يكون مقطع مكعبات صغيرة كرمال ينحط معنا جوا التوست برياحة ونقدر نلفها من دون ما نتعذب. النار بدها تكون قوية والمقلاية حامية، بس نضيف الدجاج ما في داعي يستوي على الآخر. بدنا نضيف عليه فليفلة خضرا مفرومة ناعم وكم شد ذرة بالإيد، منحط شوي وعلى النظر منزيد إذا بدنا. منضيف ملعقة صغيرة أوريغانو، ملعقة صغيرة توم بودرة، نص ملعقة صغيرة فلفل أسود، نص ملعقة صغيرة فلفل أحمر، وملح حسب الرغبة. فيكن تغيروا بالبهارات، إذا في نوع ما متوفر عندكم بتبدلوا بأي نوع تاني انتو بتحبوه. نتركها على النار دقايق قليلة حتى يستوي الدجاج وحتى تدبل عنا الفليفلة. منطفي النار ومنضيف ملعقتين كبار مليانين من البقدونس المفروم ناعم، ملعقة كبيرة مليانة من الجبنة القابلة للدهن، بتكون كريمية ومنا قاسية كرمال دغري تنخلط معنا. الجبنة هيدي هي مثل جبنة المثلثات بس بتيجي قابلة للدهن، بيكون مكتوب عليها هيدا الشي وبتكون مثل القوام اللي ورجيتكن اياه. هلأ بنترك الحشوة حتى تبرد على جنب. وهلأ بالتوست بدنا كل قطعة توست نزيل اطرافها بهيدا الشكل حتى تصير جاهزة عنا للمد. بالشوبك منمد قطعة التوست بالجهتين حتى تصير رقيقة عنا. لازم تصير رقيقة بهيدا الشكل، وهيك صاروا كل القطع جاهزين عندي. على كل قطعة توست منشيل من حشوة الدجاج ومنحطها بهيدا الشكل ومنلفها، نضغط على مهلنا، ما منشد كتير بالضغط، نضغط شوي صغيرة حتى تاخد الشكل المطلوب. منشيل كل قطعة توست ومنحطها بالصينية اللي بدنا نستعملها، وهيك منكمل على كل القطع اللي عنا حتى تخلص كل الكمية. وهلأ بعد ما نخلص كل الرولات بيبقى علينا الصلصة البيضة. يلزم لنا علبة من قشطة الجيمر 250 مليلتر. طبعا فيكن تستعملوا أي نوع قشطة، مش ضروري هيدا النوع، مش ضروري قشطة الجيمر، في قشطة عادية فيكن تستعملوها معلبة بتكون. المهم بدنا 250 مليلتر منهم. منضيف على القشطة ملعقتين كبار مليانين من الجبنة الكريمية القابلة للدهن. هيدي الجبنة هي نفسها اللي موجودة ورا الوعاء، هيدي الجبنة اللي عم بستعملها. بدنا نضيف عليهم ربع كوب من المي، ما منكتر مي أكتر، إذا احتجنا منكتر، بس هلأ منخلط ومنشوف قوامها، ما بدنا إياها تكون كتير سائلة حتى ما تنزعلنا الوصفة. نخلط بالشوكة منيح بهيدا الشكل حتى نتخلص من أي تكتلات، يكون القوام كريمي عنا، مش سائل ولا كتير كثيف. بعد ما حطينا كل قطع التوست جنب بعضها بالصينية منبلش نحط الصوص شوي شوي، ما منضيفها دفعة واحدة حتى ما تتوزع بجهة واحدة والجهات الباقية ما يكون طالعلها. منضيفها شوي شوي على دفعتين حتى نتأكد انه اجا صلصة بيضاء على كل القطع اللي عنا. وعلى الوجه منحط جبنة، فيكن تستعملوا اي نوع جبنة، هون جبنة مشكلة عم بستعملها من موتزاريلا تشيدر واشقوان، فيكن تستعملوا موتزاريلا لحالها. منفوتها على فرن حامي 10 دقايق من الأسفل، نرجع بعدين منحمرها من الأعلى حتى تاخد لون. وهيك صينية التوست صارت جاهزة عنا، شكلها كتير حلو، كتير خارج انها تنحط على السفرة للتقديم للعيلة وللضيوف. فعلا بتبيض الوجه، بس تذوقوا طعمها كمان حتعرفوا ليش عن جد كتير طيبة، وكتير عم بنصحكم تجربوها.
وهيك عن قريب شكلها مثل ما شايفين الصوص منا كتير كثيفة ولا كتير سائلة حتى بعد ما فاتت على الفرن. شكلها كتير حلو كتير بشهي. فينا نزينها بشوية بقدونس بتتقدم مباشرة هي وسخنة. هالوصفة من أكتر الوصفات اللي بحبها لأنها عن جد طعمها كتير كتير طيب وكتير لذيذة وشكلها كمان حلو للتقديم. كتير بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.